الأشواق. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا ند له ولا سمي له ولا كفو له ولا مثيل له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله عز وجل أن يكتب لكم الأجر والمثوبة على الحضور والمشاركة. بادئ ذي بدء، أشكر إخواني وزملائي العاملين والعاملات بهذه الخيمة الدعوية السياحية التاسعة، وأقول جزاكم الله خيراً أن وصلتم الليل بالنهار والجهد لإخراج هذه الخيمة بهذه الصورة التي نراها، فجزاكم الله خيراً. ثم أرفع شكري وتقديري ودعائي لصاحب السمو الملكي الأمير فيصل بن خالد بن عبد العزيز أمير منطقة عسير، جهوده وتوجيهاته وفسحه لهذه الخيمة الدعوية التاسعة، ولسمو نائبه الكريم. والشكر موصول إلى معالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد ومعالي نائبه على ما يولونه من اهتمام كبير بهذه المناشط الدعوية، خاصة الخيمة في هذه المنطقة، منطقة عسير. أسأل الله عز وجل لكل من كان سبباً في إنجاح هذه الخيمة المباركة أن يكتب له الأجر والمثوبة. ندخل مباشرة في موضوعنا بعنوان أخلاق المسلم، والذي أنوب فيه عن أخي الشيخ خالد الغامدي إمام المسجد الحرام، والذي كان مقرر له أن يحضر في هذه الليلة إلا أنه اعتذر لظروفه الخاصة. المسلم أيها الأحبة يعيش بتوجيهات ربانية وبتوجيهات نبوية، وجد في هذه البسيطة لأجل عبادة الله عز وجل، وخلق وعلم ووجه من أجل مرضاة الله ومن أجل آخرته، ولم نوجد في هذه الدنيا لأجل دنيانا، فهذه الدنيا إنما هي وسيلة وإنما هي مزرعة للآخرة. هناك مجموعة من الأخلاق، كل خلق من هذه الأخلاق يستحق إفراده بمحاضرة مستقلة، ولكن رأيت أنه من باب الفائدة أن نجمع بعضا منها وأن نلخصها وأن نشير إليها إشارات معينة لنقتدي بنبينا صلى الله عليه وسلم وبسلفنا الصالح فيها. الخلق الأول للمسلم هو حسن الخلق. نحن بحاجة إلى الأخلاق الفاضلة وإلى الأخلاق الحسنة التي رتب عليها الشارع الحكيم الأجور العظيمة، ووصف الله عز وجل أنبياءه ورسله بها، فقال عن النبي صلى الله عليه وسلم: وإنك لعلى خلق عظيم. من الذي يزكيه الآن؟ الذي يزكيه فاطر السماوات والأرض سبحانه وتعالى، المطلع على ما في الضمير، يقول: وإنك لعلى خلق عظيم. الخلق يا إخوان وحسن الخلق هو بذل المعروف وكف الأذى وطلاقة الوجه، ثلاثة أمور إذا اجتمعت فيك يا عبد الله فأنت ذو أخلاق حميدة وذو أخلاق حسنة: طلاقة الوجه وبذل المعروف وكف الأذى. الناس يا إخواني والأمم بأخلاقها، وما أحوجنا وأفقرنا إلى الخلق الحسن والخلق الرفيع. لو تتبعنا وتصفحنا التاريخ لوجدنا أن بعضا من المسلمين بل جل
المسلمين أسلموا بسبب الأخلاق، وحدث هذا مع النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته، يدعو بخلقه وبأدبه قبل أن يدعو بقوله، ويدعو بفعله عليه الصلوات والسلام قبل أن يدعو بقوله. وهكذا المسلم ينبغي أن يكون كذلك، وأن يطبق الأخلاق الحسنة على نفسه قبل أن يدعو الناس إليها، وأن يعلم بها أسرته في داخل البيت وأولاده وبناته وزوجته، حتى تكون بيوتنا بيوت مطمئنة وبيوت ذات أخلاق عالية ورفيعة. إذا تخلقنا بهذه الأخلاق نستشعر معها الأجور العظيمة المترتبة على ذلك. هناك أجور على الأخلاق الطيبة، هذه الأجور تقارن بالصائم القائم. صاحب الأخلاق الحميدة له من الأجور أجر الصائم الذي يصوم النهار والقائم الذي يقوم الليل، بل وإن في الجنة درجة كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عنها لا يبلغها عامل بعمل، ويبلغها صاحب الأخلاق الحميدة. صاحب الخلق له قدر واحترام ورفعة في الدنيا، وله أيضا احترام وقدر ومنزلة في الجنة يوم القيامة. وصاحب الخلق لا يندم على خلقه. الناس أقسام، منهم صاحب الأخلاق الحميدة ومنهم صاحب الأخلاق السيئة، لكن أقول يستطيع كل واحد منا أن يكتسبها، أن يتعلم هذه الأخلاق وأن يكتسبها وأن يربي نفسه وأن يدربها، لأن النفس حائلة بين العبد وبين ربه، لكن إذا دربت تدربت، وإذا علمت تعلمت. وهناك وسائل من خلال هذه الوسائل تستطيع بإذن الله أن تكتسب هذه الأخلاق، منها على سبيل المثال الدعاء، تدعو الله عز وجل أن يحسن أخلاقك. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الله فيقول: اللهم كما حسنت خلقي فحسن خلقي. يدعو الله عز وجل في حسن الخلق، ويدعو أن يهديه لأحسن الأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا هو سبحانه وتعالى. فالعامل الأول لاكتساب الخلق الحميد هو الدعاء. ثانيا الإيمان وزيادته في النفس، فإذا آمنت بالله عز وجل وحققت ذلك وأحببت لإخوانك المسلمين ما تحبه لنفسك، فإنك بإذن الله توفق لهذا الخلق الرفيع وهذا الأدب الجم العظيم. كذلك الصحبة الصالحة، إذا كان حولك أصحاب خلوقين ومؤدبين فإنك تتأثر منهم، لأن الإنسان يتطبع. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المرء على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه فكل قرين بالمقارن يقتدي. ثم أيضا نتصفح التاريخ وننظر لحال النبي صلى الله عليه وسلم وهو يتعامل مع كافة شرائح المجتمع، يتعامل مع الكفار، يتعامل مع اليهود، يتعامل مع النصارى، يتعامل مع المشركين، يتعامل مع المسلمين، يتعامل مع الصغار والكبار والنساء، يتعامل مع الحيوان، يتعامل مع الطير بأخلاق راقية ومهذبة تجذب الناس لهذا الدين الحنيف. وليس أدل على ذلك من دخول ذلك الأعرابي إلى المسجد، أعرابي من البادية دخل إلى المسجد وتنحى ناحية في المسجد وبال فيه أكرمكم الله والملائكة. الصحابة امتعضوا من ذلك، لكن النبي صلى الله عليه وسلم أمرهم أن يسكتوا وأن يتركوه حتى يقضي نهمته. فلما انتهى أتى إلى النبي صلى الله عليه وسلم فعلمه، أتى إليه فعلمه وقال: إن هذه المساجد ما بنيت لهذا، إنما بنيت للصلاة وقراءة القرآن وذكر الله عز وجل. ما هو الرد الآن من الطرف الآخر؟ قام ورفع يديه ودعا، قال: اللهم اغفر لي ولمحمد
ولا تغفر لأحد معنا. لماذا؟ على الفطرة، على السليقة. لماذا لا تغفر لأحد معنا؟ لأنه ما رأى أحد احتواه بمثل ما احتواه النبي صلى الله عليه وسلم وعلمه ووجهه. هذا هو خلق، هذا هو دين، هذا هو التعامل. كذلك عندما أتى اليهودي زيد بن سعنة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وله عليه دين. تعال الآن، هنا مجال آخر، هناك إساءة للمسجد لبيت الله، لكن هناك إساءة أخرى لشخص النبي صلى الله عليه وسلم. يأتي هذا اليهودي إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في حضرة من الصحابة، فيقول: يا محمد اقضني ديني فإنكم مطل يا آل عبد المطلب، يعني ما تسددون الديون. لم يسب النبي صلى الله عليه وسلم لوحده، بل سب القبيلة كلها، ما تسددون. غضب عمر رضي الله عنه بن الخطاب وقامت تدور عيناه في رأسه كالفلك، وقال: ائذن لي يا رسول الله اقطع رأسه. هذا هو جزاؤه، يسب النبي صلى الله عليه وسلم، هذا هو جزاؤه. النبي صلى الله عليه وسلم صاحب الأخلاق الحميدة والفاضلة الآن يبرزها، فيقول: يا عمر، نحن وهذا أحوج إلى كلمات غير ما سمعنا، أحوج أن تأمرني بحسن الأداء وأن تأمره بحسن الاقتضاء. يا عمر، اقضوه دينه وزيدوه 20 صاع من تمر. ذهب به عمر رضي الله عنه وقضاه، ثم زاده، فقال: ما هذه الزيادة؟ قال: بما روعتك بسيفي، هذه مقابل أنني روعتك بسيفي. زيد هذا يقول: اختبرت النبي صلى الله عليه وسلم في كل الأمور، ما بقي إلا أن اختبره في الحلم وفي الأناه وفي الخلق. ما هو الرد؟ قال: أشهد أن لا إله إلا الله وأنه عبد الله ورسوله. الآن يا إخوان، هل دعاه إلى الإسلام؟ ما دعاه بالقول، دعاه بالفعل، دعاه بأخلاق حسنة وحميدة جرته إلى دين الله عز وجل. لا بد على الداعية، على المعلم، على المربي، على إمام المسجد أن يتلطف مع الناس في دعوتهم وفي إرشادهم وفي تعليمهم، ويهب نفسه مكان الطبيب، أنه طبيب، وأن هذا العاصي أو المذنب مريض، وأنه يحتاج إلى علاج، وأن العلاج بيده علاج رباني. لا بد وأنت تدعو الناس أن تتذكر وأن تستذكر أن الناس لديهم ظروف خاصة، لديهم هموم وغموم وديون ومشاكل عائلية في البيوت ومشاكل في العمل وكذا، ثم تجتمع كلها في هذا الشخص، وأنت تريد أن تدعوه إلى خلق معين أو إلى عبادة معينة أو إلى شيء. استشعر هذه الأمور وتعال وتلطف معه، كما كان إبراهيم عليه السلام يتلطف مع أبيه: يا أبتي يا أبتي يا أبتي. لا بد أن تتلطف مع الناس في دعوتهم لتوصل لهم هذه الأخلاق، أخلاق محمد صلى الله عليه وسلم. هذا الأمر الأول من أخلاق المسلم الذي يجب عليه أن يتحلى به. الخلق الثاني الصدق. المسلم دائما صادق، المسلم لا يكذب. قال أحد الصحابة: يا رسول الله، هل يكون المؤمن جبانا؟ قال: نعم. قال: هل يكون بخيلا؟ يعني ممكن مؤمن وبخيل؟ قال: نعم. قالوا: هل يكون كذوبا يا رسول الله؟ قال: لا. أما الكذب قال: لا، ممكن يتصف بصفات أخرى لكن الكذب لا. دعانا الله عز وجل وأمرنا إلى الصدق بالصدق، فقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. أمر من المولى سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. لا يتكلم المسلم إلا بصدق مهما كانت العواقب، مهما كانت العواقب وخيمة، فلا ينطق لسانك إلا الصدق، ففيه والله النجاة وفيه والله التوفيق
وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: عليكم بالصدق فإنه يهدي إلى البر، والبر يهدي إلى الجنة، وإياكم والكذب فإنه يهدي إلى الفجور، والفجور يهدي إلى النار. لو نظرنا إلى حال سلفنا الصالح، إلى حال أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في تعاملهم بالصدق، لرأينا تلك النجاة وتلك الثمرة العظيمة التي نالوها وحصلوا عليها بسبب الصدق. وما أكثر دلالة من موقف الصحابي الجليل كعب بن مالك رضي الله عنه عندما اعتذر المنافقين ببعض الأعذار الواهية، لكنه صدق مع الله وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم بالصدق وأنه لا يوجد لديه عذر، فنزلت فيه آيات تتلى في سورة التوبة إلى قيام الساعة. هذا الخلق نريد أن ننقله من مسألة علم إلى مسألة ميدان وعمل لأولادنا في البيت. الولد يوم يسألك يقول: أنا غايب أمس، وش أقول للمدرس بكرة؟ إيش تقول له؟ قل له مريض. لا تقول له قل مريض، أعطه العذر الصحيح، علمه بالشيء الصحيح. هذا تعليم وهذه التربية. البيت تروا عليه مسؤولية، يربي، والمدرسة تربي، والمسجد يربي، والصديق يربي، والقائد يربي، إلى آخره، حتى تكتمل هذه البنية ويكتمل هذا البنيان العظيم. لابد أن نكون صادقين مع أنفسنا. خرج أحد الأعراب وبايع النبي صلى الله عليه وسلم، ثم خرجوا إلى الغزوة، فلما انتهت الغزوة فإذا بهم يتقسمون الغنائم ويعطونه قسمه، فيقول: أين محمد؟ أين النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: هو ذاك. فذهب إليه قال: يا رسول الله، ما على هذا بايعتك، أنا ما بايعتك على الغنائم، أنا بايعتك على شيء آخر. قال: على ماذا بايعتني؟ قال: بايعتك على سهم يدخل منها هنا، أي في نحري، ويخرج منها هنا، على هذا بايعناك. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن صدقت الله صدقك الله، إن صدقت الله صدقك الله. رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه، فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. دارت رحى المعركة، وجدوه في نهاية المعركة وهو ميت شهيد وفي نحره سهم، فأتوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم فأخبروه، فأقبل عليه الحبيب، أقبل عليه الرحيم، فبما رحمة من ربك لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. أقبل إليه ووضع رأسه في حجره عليه الصلاة والسلام، ومسح عن جبينه التراب، ونظر إلى وجهه وقال: صدق الله فصدقه الله، صدق الله فصدقه الله. اللهم هذا عبدك خرج مجاهدا في سبيلك، مات شهيد، وأنا على ذلك شهيد، وأنا على ذلك شهيد. من الذي شهد له؟ محمد صلى الله عليه وسلم. فإذا صدقت الله يا عبد الله صدقك. الصدق يا إخوان، الصدق ينقسم إلى 3 أقسام: الصدق في الأقوال، والصدق في الأعمال، والصدق في الأحوال، كلها مطلوب فيها الصدق. يقول ابن القيم وهو يعرف الصدق في الأقوال، قال: الصدق في الأقوال هو استواء اللسان على القول كاستواء السنبلة على ساقها. هو استواء اللسان على القول، أي على القول الحق، كاستواء السنبلة على ساقها، فلا تتكلم إلا حق، ويعرفونك الناس بهذا. النبي صلى الله عليه وسلم كان يعرف قبل الإسلام بالصادق الأمين، كان يعرف بالصادق الأمين. القسم الثاني الصدق في الأعمال. يقول ابن القيم في تعريفه: والصدق في الأعمال هو الصدق في الأفعال، هو استواء الأفعال على الأمر والمتابعة كاستواء الرأس على الجسد.
هو استواء الأفعال على الأمر والمتابعة كاستواء الرأس على الجسد. ثالثا الصدق في الأحوال، والصدق في الأحوال هو صدق المسلم على الإخلاص في كافة أحواله، في كافة أعماله، وفي كافة أقواله، أن يكون مخلصا لله عز وجل فيها. الصدق كما أنه أقسام فهو درجات. الدرجة العليا الصديقية، والتي دونها الصدوق، والتي دونها الصادق. وصف الله عز وجل أنبياءه بالصدق، فقال سبحانه وتعالى عن إبراهيم: واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. انظروا كيف قدم الله الصدق على النبوة. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. وقال عن إدريس عليه السلام: واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا. وقال عن إسماعيل عليه السلام: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. إنه كان صادق الوعد، تزكية من؟ من الله عز وجل، من الخالق سبحانه وتعالى. إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. يوسف أيها الصديق. انظروا يا إخواني لمكانة الصدق، والله عز وجل يصف به الأنبياء والرسل، يصف به الأنبياء والرسل. أبو بكر رضي الله عنه سماه النبي صلى الله عليه وسلم الصديق، أعلى منزلة، لأن منزلة إخوان الصدق تساوي منزلة الشهادة. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من سأل الله الشهادة بصدق بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. سألها ولكن بماذا؟ بصدق. بلغه الله منازل الشهداء وإن مات على فراشه. أتت قريش فقالوا لأبي بكر رضي الله عنه: يا أبا بكر، أسمعت ماذا يقول صاحبك البارحة؟ قال: لا. قالوا: يزعم أنه أسري به من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، وعرج به إلى السماء السابعة، وعاد إلينا يصلي بنا الفجر في ليلة واحدة، كلها في ليلة. ماذا قال أبو بكر؟ قال: إن كان قاله فقد صدق. مباشرة، إن كان هذا الكلام الذي تقولونه هو صادر عن النبي صلى الله عليه وسلم فقد صدق. فسمي رضي الله عنه وأرضاه الصديق. الصدق يا إخوان في البيع والشراء، وما أحوجنا إلى هذه المسألة عمليا. انتشرت واتسعت الأسواق، وكل إنسان ينافس في هذه الدنيا ليحصل إلى أعلى المراتب وفيها، لكن مع ذلك المسلم لا يتجرد من الصدق، يكون صادق مع الله، صادق في بيعه وصادق في شرائه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: البيعان بالخيار ما لم يتفرقا، فإن صدقا وبينا بورك لهما في بيعهما، وإن كذبا وكتما محقت بركة بيعهما. إذن المكاسب متوقفة على الصدق، فإن صدقت في البيع والشراء وفقك الله وبارك الله لك في بيعك وشرائك، وإن كان على عكس ذلك محقت البركة. ولا يكفي أن محقت البركة، بل هناك وعيد شديد من النبي صلى الله عليه وسلم لأولئك الذين يكذبون ويدعمون كذبهم بالحلف. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاثة لا ينظر الله إليهم يوم القيامة، لا يكلمهم الله. تروا من أكبر العقوبات أن الله ما يكلمه ولا ينظر إليه. لا يكلمهم الله يوم القيامة، ولا ينظر إليهم، ولا يزكيهم، ولهم عذاب أليم: المسبل إزاره، والمنان، والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. بعض الناس اعتاد في بيعه وشرائه: والله أني شريتها بكذا، والله أني بعت بكذا، والله ما أبيع إلا بكذا، والله أني صادق. ما حد قال له هذا كله، ما حد طلب منك أنك تحلف. الله يا إخواني عظيم،
الله عز وجل يقول واحفظوا أيمانكم. اللي وده يشتري يشتري، واللي ما يبي يشتري لا يشتري. ولذلك يقال عن أحد السلف أنه نزل بدابة له، بحمار الله أكرمكم الله، إلى السوق، فأتاه أحد الناس فقال كيف الحمار؟ كيف الدابة؟ قال ما هي جيدة، لو كانت جيدة لاستبقيتها لنفسي في البيت. قال يا أخي ومن يشتريها منك؟ إذا كنت ما تزكيها من يشتريها منك؟ قال ودك يؤثر عني أني أزكي حمار؟ أزكي حمار لا. قال من يشتريها منك؟ قال سيشتريها رجل كتب الله في اللوح المحفوظ أنه يشتري حماري، بيجي مباشرة ولا بيقول نبغى تزكية للحمار ولا نبغى والله الذي لا إله غيره، مباشرة. فأتاه شخص قال تبيع الحمار بكذا وكذا حد السعر؟ قال لا. قال لماذا؟ قال لأنك كثير على الحمار، خفف شوي، تراك عطيته قيمة ما يستاهلها. قال جزاك الله خير بتخفض؟ قال إيه بخفض. فخفض إلى أن استوى السعر ثم باعه. اليوم الناس يظنون أنهم إذا ما حلفوا وأقسموا وغلظوا اليمين، لا يا أخي ما يصح، تراها دنيا جعلها الله تحت الأقدام وجعل الجنة فوق الرؤوس. فلذلك علينا أن نتربى وأن نربي أهلنا على مسألة الصدق، وأن لا نتعامل إلا بالصدق، فيوفقنا الله عز وجل في الدنيا وفي الآخرة. ثالثا من الأخلاق التي يجب على المسلم أن يتخلق بها الأمانة، يكون لديه أمانة. الله عز وجل يقول إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. تخيل يا أخي عظم هذه الأمانة، أن الله عز وجل عرضها على السماوات فاعتذرت عن حملها، وعرضها على الجبال فاعتذرت، وعرضها على الأرض فاعتذرت، وعرضها على آدم عليه السلام قال تحملت يا رب. الأمانة عظيمة، والأمانة ليست محصورة على شيء معين كما يظنها البعض، لا، الأمانة لها أقسام ونطاقها واسع جدا، نذكر بعضا منها. الأمانة في دين الله عز وجل، ومعنى الأمانة في دين الله أن تكون مؤتمنا على هذا الدين، ملازما له، عاملا به، داعيا إليه. هذه أمانة في عنقك. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. ترى الدين كامل ما هو ناقص، من قال ناقص هذا من نواقض الإسلام العشرة. ترى الله عز وجل أتم لنا الدين، ما نحتاج إلا العمل والتطبيق. ما ترك شيء النبي صلى الله عليه وسلم إلا وعلمنا به وأتى لنا منه بخبر، فما علينا إلا العمل. كذلك ثانيا الأمانة في القيادة والمسؤولية. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أنت راع في بيتك وراع في وظيفتك وفي عملك، إذا كنت قياديا أو موظفا فإن الله عز وجل يسألك عن هذه الوظيفة وعن هذا العمل. أبو ذر رضي الله عنه تاقت نفسه للقيادة وللإمارة، فقال استعملني يا رسول الله. من هو أبو ذر يا أخواني؟ أبو ذر من هو أبو ذر؟ يقول استعملني يا رسول الله. فقام وضرب النبي صلى الله عليه وسلم بيده على جناحه ضرب مؤدب وضرب تلطف وضرب رحمة معه. قال يا أبا ذر إنك رجل ضعيف، وإنها أمانة يعني القيادة والإمارة، وإنها أمانة، وإنها ترة وندامة يوم القيامة. انتبه، ترى المسؤولية كبيرة جدا، وأنت شخصيتك لا تصلح لهذه القيادة. فمنعها النبي صلى الله عليه وسلم ولم يسلمها القيادة. الشاهد من ذلك إنها أمانة في العنق، ويسألك الله عز وجل. الآن تعال خذ نموذجا المتقاعد. اسأل المتقاعد القيادي كنت مدير مدرسة والمسؤول؟ قال نعم. هل ندمت على شيء
في حياتك العملية؟ قال نعم، ما أنسى ذاك الموقف وهذا الموقف وهذا الموقف. لماذا؟ لأنها أمانة، والنفس هنا الآن تؤنب صاحبها أن يكون قصر في هذه الأمانة. ثالثا من مجالات الأمانة الأذان. الأذان أمانة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: المؤذن مؤتمن والإمام ضامن. إذن الأذان أمانة. لو قلت الله أكبر وباقي 5 دقائق عن صلاة المغرب في رمضان تراك تأخذ آثام الناس. أمانة، فعليك أن تتقي الله عز وجل. لو قلت الله أكبر قبل دخول الوقت مثلا بثلث ساعة، صلى الناس مباشرة على هذا الأذان، تراك تأخذ آثامهم، لأنه دين عبادة، والصلاة لا تصح إلا بدخول الوقت. رابعا من مجالات الأمانة الراعي. الراعي أمين على مال سيده، حتى راعي الغنم، راعي أي شيء. الدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم مر هو وأبو بكر رضي الله عنه على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وهو راع في غنم لعمه. فلما مر عليه قال النبي صلى الله عليه وسلم: معك شاة حلوب، نحن نحتاج إلى حليب. قال عبد الله بن مسعود، طبعا ما يعرفهم، قال: نعم لكنها أمانة. قالوا: ترى هذه الغنم أمانة ولا نعم فيها حليب. فأمره النبي صلى الله عليه وسلم أن يأتي له بشاة لم ينزو عليها الفحل، ثم مسح بيده على ضرعها، ثم امتلأت حليبا، وهذا من دلائل نبوته، ثم شربوا. فلما انتهى قال عبد الله بن مسعود: علمني من هذا الكلام يا رسول الله، ماذا قلت على الضرع؟ علمني. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إنك غلام معلم، أو إنك غليم معلم. الشاهد من ذلك أنها أمانة، فالراعي مستأمن على أموال سيده. خامسا من مجالات الأمانة الأمانة في نقل الحديث بين الناس، أو في نقل المادة العلمية، الكتب والتأليف، أو في النقل عن العلماء. البعض إذا جلس قال يقول ابن عثيمين رحمه الله، فإذا رجع للبيت فإذا به بن باز صاحب هذا القول، تراها أمانة. لا تقول قال فلان وما قال فلان، تراها أمانة. فلذلك تثبت في نقلك لأنه أمانة. من مجالات الأمانة أيضا الأمانة في الفراش. كيف الأمانة في الفراش؟ الأمانة مع الزوجة في الفراش. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أعظم الأمانة يوم القيامة أن يفضي الرجل إلى زوجته وتفضي إليه ثم يفشو سرها، رواه مسلم. ثم يفشو سرها، هذه الأسرار تراها أمانة. الخير والنعمة التي أنت فيها هذه أمانة، أن تشكر الله عز وجل عليها. عندك نعم تتقلب فيها صباح مساء، تراها عندك أمانة وتسأل عنها. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: أد الأمانة لمن ائتمنك ولا تخن من خانك. ويقول صلى الله عليه وسلم: آية المنافق 3: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. فإذا حدث العبد فكذب فهو ثلث منافق، فإذا وعد فأخلف 2/3، فإذا اؤتمن فخان منافق. فلذلك الإنسان يتقي الله عز وجل أن يوصف أو أن يتصف بصفة من صفات المنافقين، لأن هذه عنده أمانة. رابعا من أخلاق المسلم على عجالة شكر الله عز وجل. المسلم دائم يا أخواني شاكر لأنعم المولى سبحانه وتعالى، يشكر على القليل وعلى الكثير. يقول الله عز وجل: إن شكرتم لأزيدنكم. تأكد يا عبد الله أنك إذا شكرت الله ولو على شيء بسيط جدا
أن الله عز وجل سيزيدك. الله عز وجل يقول: وقليل من عبادي الشكور. ليس الناس كلهم يشكرون، لكن ترى الشاكرين تراهم قلة. مر عمر رضي الله عنه من عند شخص وهو يدعو الله ويقول: اللهم اجعلني من أولئك القليل. قال: ما هذه الدعوة؟ قال: ألم تقرأ يا أمير المؤمنين: وقليل من عبادي الشكور؟ أنا أدعو الله أن الله يجعلني من هؤلاء القليل. قال: فقه الناس إلا عمر، فقه الناس إلا عمر. فلذلك الشكر مطلب وصف الله عز وجل به أنبياءه، كما وصفهم في السابق بالصدق، فوصفهم أيضا بالشكر. فقال عن إبراهيم عليه السلام وعلى نبينا الصلاة والسلام: شاكرا لأنعمه، شاكرا لأنعمه. كم نعم الله عز وجل، نعم لا تعد ولا تحصى. النعم يا إخواني تنقسم إلى 3 أقسام، ولها 3 رؤوس. أما الأقسام فالقسم الأول الذي تشكر الله عز وجل عليه نعمة الإسلام، أكبر نعمة أنعم الله عز وجل بها علينا الإسلام، هذا فضل من الله. تروا ما دخلنا في الإسلام ولا دخلت الأمة الإسلامية في الإسلام بذكاء ولا بعقل. ترى هناك من صنع الطائرات والسيارات والسفن والأجهزة والجوالات والكمبيوترات، لكنه ما اهتدي للإسلام. فأنت هداك الله عز وجل إلى هذا الدين العظيم. ثانيا نعمة العافية، أنت في عافية، دخلت لهذه المحاضرة ولا أحد يقودك، وخرجت بنفسك، وتدخل إلى بيتك بنفسك، وتنام براحة من غير أجهزة ومن غير مغذيات ومن غير أي مساعدات. هذه نعمة احمد الله عز وجل عليها. لذلك يقول أبو الدرداء رضي الله عنه: الذي لا يشكر الله إلا على الطعام والشراب فذاك قليل علمه. الذي ما يشكر، البعض ما يشكر إلا على الدراهم فقط، إذا جاء المال قال شكرا الحمد لله، لكن إذا جت العافية وجت النعمة ما تقول الحمد لله، لا بد أن تشكر أيضا على هذه النعم. ثالثا نعمة الأمن، لولا الأمن لما اجتمعنا في هذه الخيمة، لكننا في نعمة. لولا الأمن لما صلينا صلاة الجماعة في المسجد، لولا الأمن لما تركنا أهلنا الآن في البيوت. فهذه نعمة عظيمة لا بد أن نشكر الله عز وجل عليها، ونحمده سبحانه الذي جعلنا في هذه البلاد المباركة المملكة العربية السعودية في أمن وفي نعمة، وجعلنا في دولة تحكم الكتاب والسنة. ليس هناك دولة من غير مبالغة كالمملكة العربية السعودية تحكم القرآن والسنة، فالحمد لله على كل حال. هذه نعمة عظيمة لا بد أن نلتف حول علمائنا وحول ولاة أمرنا وحول أهلنا وأنفسنا، ونحمد الله عز وجل على ذلك وعلى تلك النعمة العظيمة. يقال أن رجل كبير في السن عمره 70 سنة ذهب إلى طبيب العيون فعمل له العملية، فلما انتهت العملية أعطاه ورقتين. الورقة الأولى قال هذه الوصفة تشتريها من الصيدلية، والورقة الثانية قال هذه فاتورة العلاج. فبكى. قال: ما يبكيك؟ إن كان ما عندك مال أمهناك. فبكى. قال: إن كانت الفاتورة مرتفعة خفضنا. فبكى. قال: إن كان تريد أن نقسط قصدنا. فبكى. قال: ما يبكيك؟ ما يبكيك يا عمه؟ قال: والله لا أبكي على شيء مما تقول، لكنني أبكي أن الله عز وجل أعطاني نعمة البصر 70 سنة وما أعطاني عليها فاتورة. 70 سنة بدون فاتورة، وأنت من أول جلسة سلمتني الفاتورة. إذن كم أنعم الله عز وجل علينا وما شكرناه سبحانه وتعالى على هذه النعم. الشكر يا إخواني يكون على صفات. الشكر يكون بالصلاة، تكون الصلاة شكر. النبي صلى الله عليه وسلم عندما قام الليل حتى تفطرت قدماه قالت عائشة: يا رسول الله ألم يغفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر؟ قال: بلى يا عائشة، أفلا أكون عبدا شكورا؟
أفلا أكون عبدا شكورا؟ فشكر الله عز وجل بالصلاة. والشكر يكون بالصوم، كما صام النبي صلى الله عليه وسلم اليوم الذي نجى فيه موسى ومن معه من فرعون، فصامه موسى شكرا لله، وصامه النبي صلى الله عليه وسلم. فيكون الشكر بالصوم، ويكون الشكر بالسجود، ليس الشكر فقط باللسان، ويكون الشكر بالسجود. فعندما أبلغ جبريل عليه السلام النبي صلى الله عليه وسلم أنه من صلى عليه واحدة صلى الله عليه بها 10، اللهم صل وسلم على نبينا محمد، سجد لله شكرا، شكر الله على ذلك. لما بلغ أبو بكر رضي الله عنه مقتل مسيلمة الكذاب سجد لله شكرا. لما بلغ علي بن أبي طالب مقتل الخارج بن الثدية سجد لله شكرا. إذا بلغك خبر سعيد فالسنة أن تسجد، بلغك خبر النجاح أو المولود أو الترقية أو الخير اسجد لله عز وجل. ما أجمل أن تضع هذه الجبهة على الأرض شكرا لله عز وجل على هذه النعم التي نتقلب فيها صباح مساء. وأختم بالقصة التي وردت في الصحيحين عن هذا الموضوع في الشكر، وهو أن ثلاثة في عهد بني إسرائيل ومن بني إسرائيل كان أحدهم أبرص والآخر أقرع والآخر أعمى، ثلاثة، فهربوا في الجبال حتى ما يراهم الناس من هذه العاهات التي بهم، فأرسل الله عز وجل إليهم ملك من الملائكة يختبرهم ويقدم إليهم خدمات بأمر الله. فأتى عند الأول الأبرص، قال: ما بك؟ قال: وماذا تتمنى؟ قال: أنا ما أتمنى في هذه الدنيا إلا جلد حسن ولون حسن، ما أبي لا أموال ولا مناصب، أتمنى أن يكون لي جلد حسن. انظروا الآن للنعمة. قال: ماذا تحب من البهائم؟ قال: أنا أحب الإبل. فقام ووضع يده على جسده ودعا الله عز وجل له فشفاه الله، ثم أعطاه ناقة وبها حمل ودعا له فيها بالبركة، ثم ذهب إلى الأقرع. قال: ما بك؟ قال: أقرع وأهرب في هذا المكان حتى ما يراني ويعيرني الناس، ما عندي ولا شعرة. قال: ماذا تتمنى؟ قال: ما أتمنى في هذه الدنيا إلا شعر فقط، ما أتمنى إلا شعر. فوضع يده على رأسه ودعا الله له فعاد إليه الشعر. ماذا تحب؟ قال: أحب البقر، فأعطاه واحدة من البقر. ثم ذهب إلى الأعمى ومثله، قال: أنا ما أتمنى إلا أن أرى الدنيا، أنا ما أرى الدنيا، ودي أرى الدنيا فقط، ما عندي شيء ثاني. فمسح على عينيه ودعا الله عز وجل له فعاد إليه البصر. ثم تمنى واحدة من الغنم فأعطاه شاه، ثم ذهب وتركهم ما شاء الله، ثم عاد رجع إلى أصحاب الأموال الكبيرة العظيمة الآن، فقال للأبرص: يا أخي أنا مسافر وانقطع بي الطريق وأرى معك وادي من الإبل، أعطني واحدة أستعين بها في سفري. قال: يا أخي هذا مال ورثته عن أبي وعن جدي، ليس لأحد فيه فضل، ما أخبر أحد له فضل علي أبد، هذا بالتوارث. قال: ألست الذي كنت في يوم من الأيام أبرص فرد الله عليك عافيتك؟ كأني عرفتك. قال: لا والله. فقام ودعا الملك الله عز وجل، قال: إن كنت كاذبا فصيرك الله على ما كنت عليه، ردك الله على ما كنت عليه. فعاد عليه البرص وذهبت عنه النعمة. ثم ذهب إلى الأقرع ومثله سأله: أحتاج إلى واحدة من البقر أستعين بها في سفري. قال: هذا مال ورثته عن أبي، ليس لأحد فيه فضل. قال: ألست رجل كنت أقرع فمن الله عليك بالشعر؟ قال: لا والله ما أذكر هذا. قال: إن كنت كاذبا فصيرك الله على ما كنت عليه، فرده الله أقرع. ثم أتى عند الأعمى فطلب واحدة من هذه الغنم. قال: يا أخي كنت رجل أعمى لا أرى الدنيا، اعترف: كنت رجل أعمى ما أرى الدنيا، فرد الله عز وجل علي بصري وعافيتي، وهذا المال الذي تراه في هذا الوادي بين الجبلين ما لي فيه فضل،
كله من الله عز وجل، خذ منه ما شئت واترك ما شئت. قال بارك الله لك في بصرك وبارك الله لك في مالك، ثم أخبره إنما هو رسول من الله عز وجل ليختبرهم، وأنه الرجل الأول الذي أتى عليهم. خامسا من أخلاق المسلم الحياء. الحياء كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يأتي إلا بخير، والله عز وجل وصف نفسه به فقال سبحانه وتعالى إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة. الله عز وجل والله لا يستحي من الحق، بمعنى يستحي مما سواه، لكنه لا يستحي من الحق. الحياء مطلب، والحياء لا يأتي إلا بخير دائما وأبدا، فالمسلم دائما حيي، ودائما يدعو الله عز وجل بالستر في نفسه وفي أهله وفي ماله. وممن ضرب أروع الأمثلة في الحياء عثمان رضي الله عنه، كيف وقد زكاه النبي صلى الله عليه وسلم، فدخل عليه أبو بكر وهو متكئ وجلس حوله، ودخل عمر، فلما أقبل عثمان تستر وجلس، فسألته عائشة رضي الله عنها عن ذلك، قال النبي صلى الله عليه وسلم أفلا أستحي من رجل تستحي منه الملائكة. تخيلوا يا أخوان، رجل تستحي منه الملائكة في السماء، حتى يقول عن نفسه كان إذا اغتسل يغتسل على بعض ثيابه ولا يتجرد منها من شدة الحياء، كان أشد حياء من العذراء في خدرها، ويقول من بعد أن وضعت هذا اليمين في يد النبي صلى الله عليه وسلم ما وضعتها على ذكري. حياء ويتستر، وزكاه النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك. الموقف الآخر أم كلثوم بنت جعفر بن أبي طالب، كان عمرها 5 سنوات، فذهبت إلى عمر رضي الله عنه ومعها ثوب تجره تحت كعبها بشبر، صغيرة 5 سنوات، فقام عمر رضي الله عنه ورفع لها الثوب إلى كعبها، فنظرت إليه وقالت والله لولا أنك أمير المؤمنين للطمتك، كيف ترفع ثوبي وبنت صغيرة عمرها 5 سنوات؟ يا أخوان انظروا الآن سبحان الله، عندما ذهب الحياء من بعض النساء في الأسواق، وهذا التكشف وهذا التعري شيء عجيب. هذه أم كلثوم في الحياة تستحي، لكن انظروا إلى فاطمة رضي الله عنها تستحي بعد الموت، ما هو تستحي في الحياة، تستحي بعد الموت. دخلت عليها أم سلمة رضي الله عنها فقالت وقد وجدتها في سكرات الموت ما بكي؟ قالت أستحي إذا رأوني الرجال غدا على النعش. النعش كان خشبة ويضعون الميت عليه ثم يغطونه بثوب لكنه يصف بعض أعضائه. قالت أستحي إذا رأوني الرجال وأنا على النعش. قالت أم سلمة لقد رأيت شيء يصنع في الحبشة ممكن نطبقه لك. إيش هو؟ قالت رأيتهم يضعون على حواف هذا النعش شيء مثل الصندوق ثم يسكرونه من فوق ثم يضعون عليه الثوب. قالت فاطمة وقد ابتسمت سترك الله كما سترتيني، سترك الله كما سترتيني. تستحي وهي ميتة فكيف وهي حية؟ فندعو إلى الحياء وإلى الاستحياء من المولى سبحانه وتعالى، والحياء من خلقه، والحياء من النفس، والحياء من الناس. تتستر المرأة في سوقها، تتستر وهي خارجة إلى بيت ربها، تتستر وهي خارجة إلى سيارتها. يستحي العبد وهو يتكلم مع الناس، يتأدب بأدب القرآن وبخلق القرآن، على الله عز وجل أن يعفو عنه. ليس يا إخواني الإسلام اسم، الإسلام أعمال وأفعال وأقوال واستسلام لله عز وجل. فدائما تعمل على أن تكون مسلما متكاملا، لا نقول كاملا فالكمال لله عز وجل، لكن هذه الأخلاق، هذه أعمال الآن
ليست علم فقط، بل أشياء نريدها تربوية وعملية، أن تكون قدوة للناس في تعاملك وفي كلامك وفي صدقك وفي أمانتك وفي أخلاقك، لأنك تحمل الدين. ما دمت تحمل الإسلام بين جنبيك وتحمل معالم الإسلام على جسدك، هذه اللحية ما شاء الله، وهذا الثوب، وهذا المظهر الحسن، ما يليق بك وأنت في السوق تلعن، تسب وتشتم وتسخط. ولو أحد ضرب عليك البوري وأنت في الطريق وقف على جنب. وين الإسلام؟ وين الدين؟ وين الأخلاق؟ تروا يا إخواني، إذا اقتدينا بنبينا صلى الله عليه وسلم وبتعاليم ديننا الحنيف، والله توفقنا في هذه الدنيا وفي الآخرة. لو طبق الناس الشرع ما احتاجوا إلى غيره. في عهد عمر رضي الله عنه عندما ولاه أبو بكر رضي الله عنه قاضيا، جلس سنة كاملة ما دخل أحد عليه من باب المحكمة، سنة كاملة، ثم سلم القضاء لأبي بكر. قال: ما بك؟ قال: سنة كاملة ما دخل علي خصمين. قال: لماذا؟ قال: لأن كل واحد منهم عرف ما له فاكتفى به، وعرف ما عليه فأداه. تخيل، كل واحد من الناس يعرف الذي هو له ويكتفي به ولا يعتدي على أحد، والشيء الذي عليه يؤديه، ما احتجنا إلى قضاة. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم الإخلاص والصدق في القول والعمل. أسأله سبحانه وتعالى أن يتولانا في كافة شؤون حياتنا، وأن يسلك بنا الطريق السوي، إنه على كل شيء قدير. أسأل الله أن يوفق ولاة أمرنا لكل خير، وأن يحفظ هذه البلاد المباركة، المملكة العربية السعودية، بلاد الحرمين الشريفين، من كل مكروه، وأن ينصر إخواننا المرابطين المجاهدين على الحدود وعلى الثغور، فقد شبعنا وجاعوا، وقد نمنا وسهروا، وقد حقنا دمائنا واستشهدوا وماتوا. فأسأل الله لمن مات منهم جنات النعيم، وأسأل الله أن يحفظهم بحفظه، وأن يكلأهم برعايته، وأن يحرسهم بعينه التي لا تنام، إن ربي على كل شيء قدير. وأستغفر الله، والله أعلم. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق. دين ومكارم وأخلاق ترفعنا فوق الآفاق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق، في خيمة أبها ندعوكم لنقابلكم بالأشواق.